Good morning. دي نظارة هسه. شنو هاي جابت لنا؟ هذا. ثواب هذا؟ لا، مو ثواب عمو، هذا حنة وهذا شنو؟ ندر ورق. ورق. ايش تردين؟ عمو، احنا ما نعرف نسوي. إيه؟ هذا جسمه احنا امكم يجي اللي طيبين تعرف تسوي. مو من جهة طيبين تعرف تسوي. ايه. إيه، وشنو يعني ايش تردين هسه؟ سوونا حنة، مو احنا نريد نحط شعرنا. تردون تخلون شعركم؟ ايه. عمو، هاي سر المهنة، احنا ما نطي، امه ما تطي هاي الخلطة مالتها، خاف عليها، خاف ياخذونها. عمو، شنو يعني؟ بس اللي احنا جاي نبيعها، احنا جاي نحطها شعرنا. اي عمو، يجوز تعرفونها وتظلون تبيعون بيها، ها؟ عمو، ما جاي نبيعها، جاي نحطها شعرنا عمو. عمو، نخاف عليها، احنا سر المهنة، خوش، ما نسويها، هذا مالتنا. عمو، ولا ريك حنة كام ولا شي، خلنا نسويها انا واروح. روحي.